أمام رائد الأعمال 3 خيارات استراتيجية هامة، فهي أولا أن يبدأ مشروعا جديدا، ثانيا أن يشتري مشروعا قائما، وثالثا أن يلجأ إلى الامتياز التجاري. وسنتحدث عن هذه ال3 خيارات بمزاياها وعيوبها تباعا. الفرصة كبيرة الآن لمزاولة العمل الخاص، خاصة في إطار دعم الدولة وتوجهها لتوطين الوظائف. يطمح إلى تطوير نفسه بإنتاج أكثر وإيرادات أكثر لدى مؤسستي الخاصة. أفضل طبعا أني أمتلك مشروع شخصي. بالنسبة لي أفضل العمل في مشروع خاص فيني ولا أفضل الوظيفة. أولا البدء بمشروع جديد، ولهذا الخيار مزايا وعيوب نتحدث عنها بما يلي. أولا لديك فرصة لإعداد دراسة تفصيلية متكاملة عن المشروع وتحديد جدواه ونسبة نجاحه قبل البدء بتنفيذه. ثانيا يمكن اختيار المشروع المتوافق مع إمكاناتك المالية والفنية. ثالثا يمكنك اختيار المشروع المتوافق مع خبراتك ومؤهلاتك ورغباتك. رابعا يمكنك اختيار الموقع الملائم للمشروع. خامسا يمكنك السيطرة على الجوانب والمواقف والمستجدات المتعلقة بالمشروع. سادسا لديك الفرصة لاختيار المشروع الجديد الذي طالما خططت له وبحثت عنه. أما بالنسبة لعيوب البدء بمشروع جديد فهي أيضا تتضمن 6 عناصر، هي: أولا يتطلب الكثير من المزيد من الوقت والجهد. ثانيا يتطلب تكاليف عالية لإجراء دراسات تفصيلية مسبقة. ثالثا عادة يحتاج إلى فترة قد تكون طويلة ليبدأ بعدها بتحقيق الإيرادات المستهدفة. رابعا قد يحتاج إلى قدر كبير من السيولة النقدية لتوفير الأموال الكافية. خامسا يرتبط بجهد وتكلفة لتأمين الموارد والإمدادات الفنية والمعلوماتية والبشرية المناسبة. سادسا قد لا تكون لديك الخبرة الكافية لمواجهة كل العوائق والأزمات التي ستكون أمامك في إنشاء هذا المشروع.